بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين. نوع من التعليقات وبدا الحمد لله يضمحل ويقل على صفحتنا من صنف من الناس كنا نعاني منه كثيرا ونحن شباب. ثم زادت المعاناة ونحن كبار ولكن الحمد لله انه بدا يتلاشى لان المسائل بدات تنحصر اقرا تعليقه واعلق عليه بعد ذلك يقول الوهابية والصوفية نقاش لا ينتهي والخاسر هو نحن المسلمين فاذا كنت صوفيا اتهمت بالمبتدع واذا كنت سلفيا اتهمت بالكفر ما تهمك بالكفر ابدا أنتم تكفرون الناس جميعا، لكن دعني منها. بينما نحن بينما على الضفة الأخرى يسرحون ويمرحون في الطعن في ديننا. ابتداء من القرآن الكريم أو الحديث الشريف ونحن نتنازع ونختلف على أمور فيها وجهات نظر مختلفة. بعدين هكذا بالعامية: أيها الجليل لم أراك تهاجم الشيعة والنصارى واليهود. جميل. ايها الجليل اولا افتراضك لاهل السنه والجماعه في كفه كامله وهذه الفرقه التي تسمى الوهابيه والتسويه بين الفرقتين هذا ظلم عظيم لا ينبغي لك ان تتكلم فيه قد ذكرنا مرارا وتكرارا ان دفاعنا ليس عن جماعه اسمها الصوفيه ولكن انت لا تفهم ذكرنا عن منهج اهل السنه والجماعه الذي هو منهج الامه انا امدح وادافع عن الامه يا اخي الامه هي الاشاعره الماتريديه المفوضه من اصحاب احمد وغيرها فرق ضاله كثيره ما اكثرها هذه الفرق ترتفع وتنخفض ولكن الخط العام للامه الذي سماه الله سبحانه سبيل المؤمنين ومن يتبع ومن يشاق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا هذا سبيل المؤمنين هو الأمة وفي أناس فتحوا طرقا هنا وهنا يقول لي أخي تفضل هذا أحسن من سبيل المؤمنين وهذا هو السبيل الصحيح الذي هو اتباع الكتاب والسنة يطلب مني الاخوه الفضلاء هؤلاء هذا الصنف من الناس ان لا اتكلم فيهم من اجل ماذا؟ لاننا الخاسر نحن المسلمين، يا بابا يا اخي يا الله يرضى عليك قناعاتك هذه دعها لك، نحن اذا اتينا بشيء من عندنا نتكلم عن الامه قبل سقوط الخلافه، وهذا البلاء الكبير الذي نحن فيه سببه هو سقوط الخلافه مع الاسف. خلافة المسلمين العظمى هذه الحالة التي نحن فيها وهابي يقول أنا أمثل الكتاب والسنة وأنا الفهم الصحيح لهما وأتبع السلف فإذا ما أتيته بكلام كلام السلف فر منه إذا ما أتيته بكتاب والسنة على لغة العرب فر منها والتف عليك من ناحية ثانية يطلب مني أن لا أتكلم فيه خشية على ماذا؟ على ما يسميه وحدة المسلمين، أخي المسلمون هم الخط العام، هم أهل السنة والجماعة. يعنى والله يا أخي هم أهل السنة والجماعة. لأن أولئك الناس كلها مراحل مثل القطار الذي مر في مرحلة وقف فيها عشر دقائق ثم استمر. هو خط المسلمين العظيم. الذي حرف الناس من القتال في سبيل الله في ج... ضد جبهات المعتدين الكافرين هم أولئك الناس الذين قالوا يقاتل المرتد ويعنون بالمرتد المسلم ويقدم على الكافر الأصلي هم هذه الطائفة الذين يقتلون المسلمين ويفجرون مساجد من مساجدهم هم هذه الطائفة ثم يأتي هذا الصنف البسيط الذي يلخص المسألة ويختزلها ببساطة متناهية كيف يختزل هؤلاء الناس أنا أقول لكم كيف هو يا أخونا يعني يصلي مثل عامة المسلمين أحكام الصلاة لا يعرفها أحكام الطهارة لا يعرفها لم يقرأ كتابا واحدا في دين الإسلام إنما وجد به يصلي وقال أنا أنا مسلم ورأى أناسا جماعة تسمي نفسها الصوفية وجماعة ثانية تسمي نفسها السلفية. فيقول هؤلاء خطأ وهؤلاء خطأ أنا صح. تمام. طيب يا أخي ما أنا لست مع هؤلاء ولست مع هؤلاء ولست معك. نحن الخط العام لدين الإسلام نبينه للناس. نحن لا ننتصر لطائفة على طائفة لا يا أخي أنت غلطان، غلطان بالنمرة والله غلطان بالنمرة. نحن ننتصر للخط العام للعلوم الإسلامية التي بين أيدينا هذه العلوم التي تدرس منذ ألف سنة نحن ندافع عنها وهناك إنسان يقول يمكن لك أن تصل إلى الله وإلى رسوله بتجاوز هذه العلوم أو بعلوم بديلة ووجدنا النتائج في أقل من سبعين سنة تحطيم الفقه الإسلامي بالكلية تحطيم الروح والذوق والعبوديه لدى المسلمين وتكفير المسلمين بعضهم يكفر بعضه فنحن نريد أن نخرج من هذه الورطة يا أخي فأرجوكم يا إخواننا من ليس من أهل العلم نرجو أن لا يعلق عندنا إذا كان طالب علم مرحبا إذا كان يعلق بالدعاء والسؤال مرحبا أبا يأتي ويعترض علينا وهو جاهل أرجوكم أن يكف هذا الذي ينصحنا بهذه الطريقة إذا لم يكن من أهل العلم فنحن نعرف عملنا ليس هذا كبرا ولكن حتى لا تشغل لأن هناك آلاف من طلاب العلم حيارة وهم يعلمون الحق ويبحثون عنه وأناس غرر بهم وخدعوا فنحن ندلهم على الطريق الصحيح الذي هو طريق الكافة الذي نجد نجا به الأوائل ندلهم على طريق أبي حنيفة والشافعي ومالك وأحمد والأشعري والماتريدي والجنيد وعبد القادر الجيلاني وأبي الحسن الشاذلي وأئمة الإسلام العظام ندلهم على سبيل الهدى والرشاد لهذه الأمة ونحن وصلنا الى مرحلة من الدراسة بفضل الله سبحانه وتعالى والدرس والتدريس والتاليف نعلم واقع المسلمين فلسنا بحاجة لانسان ها من الهواة يعلم المحترف كيف يعمل، عيب يا اخي، هذا عيب. المحترف ياتي انسان هاوي يقول تعالى انا اعلمك كيف تعمل. هذه حرفتنا، هذه صنعتنا. اه لكن هو اخونا شاف في برنامج الشريعه والحياه شيخ من مشايخ ما عجبوا المنهاج انت تعلم دينك من برنامج تلفزيوني ونحن ندرس هذا الدين في كبرى معاه في في معاهد الكبرى وفي جامعات العظمى للمسلمين ونعلم ما الذي حصل ونعلم حركات المد والجزر في هذا العلم ونعلم سبيل انتشار الامه الذي هو العلم قبل القول والعمل فاذا كان لا يعجبك هذا آه اخي يوجد صفحات الاف الصفحات تستطيع ان تمارس هوايتك في التعليق وفي النقد وسيردون عليك وترد عليهم الصوفيه والوهابيه الصوفيه الذين في عقلك والوهابيه الذين في عقلك هم لا يعنوني ولا لست من هؤلاء ولست من هؤلاء. أنا أتكلم عن خط الأمة العام. هذا الصنف مباشرة سيقول وهم يقولون ذلك، يا أخي مالك ومالهم؟ أنا نحن نعرف صنعتنا، نحن الذين نقرر من يقرأ له ومن لا يقرأ له. كما تلقينا من الأئمة العظام الذين هم حاملة هذا الدين. فأخونا العامي أرجوك ثم أرجوك أن تشتغل بنفسك. وأن لا تشتغل بتعليمنا نعم يا اخي نحن نتعلم ولدينا علماء ولدينا اساتذه ومن طلاب العلم من يصحح لنا الاخطاء يوميا ليس عندي مشكله في هذا ولكن ياتي هاوي ليعلم المحترف صنعته ويقول له انت غلطان هذا كلام لا يجوز هذا ما كما ذكرنا في نكته هذه نكته آه هذا الرجل في حمص الذي يقول سيدنا ابن مسعود يقول له ماذا؟ يقول له ما هكذا انزلت؟ واحد عامي سكران يقول لابن مسعود ما هكذا انزلت؟ فماذا نفعل؟ دعونا في صنعتنا واشتغلوا بما يعنيكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم.